السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى كاملين تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيت نشارك معكم واحد الكوكيز اللي كيجي هشيش بزاف، كيدوب في الفم، كيعجب الدراري الصغار كيعجب حتى الكبار. ندوزو المقادير. عندنا واحد البيضة، عندي قبيصه ديال الملح وواحد الخنيشه نتاع ال vanille للتنسيم، عندي كاس ديال العنبه ديال سنيده مع مرش. كنحاول نخلط الخليط مزيان. عندي هنا 100 غرام ديال الشوكولاط، جبت الشوكولاط ذوبته وخليته حتى يدفى. بطبيعة الحال ما نديروش السخون باش ما يضيع ليناش البيض، كنخليه حتى كيدفى وكنزيد من ديك 100 غرام ديال الشوكولاط وكنخلط الخليط مزيان. كنحاول نخلط الخليط مزيان حتى يتخلطوا العناصر مع بعضهم. هنا عندي كاس ونص ديال الشوفان، نحاول نجيبو الشوفان الرقيق. الكاس الاول طحنته حتى ولا بودره، ونص كاس درتو بلا طحين، كاس ونص ديال الشوفان. هنا كنخلط الخليط ديالي. هنا من بعد ما خلطت الخليط مزيان، جبت واحد الخنيشه نتاع الشوكولاط، خنيشه نتاع الشوكولاط، شوكولاط بودر. كنخلط. عندي هنايا معلقه صغيرة مع مرش ديال الخميره ديال الحلوة. بالنسبة للغرام عندي 5 غرام، يعني خنيشه ديال الحلوة ما كاملة مع مرش. هنا 5 غرام ديال الخميره ديال الحلوة. كنخلط الخليط مع ديك الشاشيه نتاع الشوكولاط وكنخلط الخليط ديالي مزيان. هنا عندي واحد الكاس ديال العنبه مخلط ما بين اللوز والكركاع، هرمشتو وزدتو على الخليط ديالي. تقدر السيدة دير غير اللوز ولا غير الكركاع، تقدر السيدة دير حتى الكاوكاو محمر ومهرمش، كلشي كيجي مزيان. هنا كنحاول نخلط الخليط ديالي. هنا زدت حبيبات نتاع الشوكولاط، الشوكولاط حبيبات. كنحاول نخلط الخليط ديالي مزيان حتى يتخلطوا لي العناصر كاملة مع بعضهم. هنا من بعد ما خلطته ضروري غنديرو في الثلاجة واحد نص ساعة باش يشد راسو. عاد كنبدا ندير كنشكلو على كريسات بحال هكا الشكل اللي بغيتو. انا درتو من صغار، درت كريسات صغيورين او شكلتهم كوكيزات صغيورين. هنا بنتي الصغيرة كتعاوني، كنحاول نزوقهم هكا بالشوكولاط حبيبات، كنديرهم فوق منه. صدقوني هاد الكوكيز كيجيو زوينين، كيعجبوا الدراري، كيحماقوا عليهم، كيجيو هشاش، كيجيو لذاذ، صراحة كيجيو بنين بزاف. واخا الكمية قليله خرجت لي تبارك الله بزاف. صحي للوليدات، فيهم اللوز، فيهم الكركاع، فيهم الشوكولاط. الوليدات ما كياكلوناش الفواكه الجافه، كنحاولوا نديرهم لهم بهذه الطريقة، بهذه الطريقة كياكلوهم لينا. هذا هو الشكل ديالهم من بعد ما خرجتهم من الفران. درتهم في الفران ربع ساعة دغيا طابو، ربع ساعة خرجتهم من الفران. هذا هو الشكل ديالهم النهائي، كيجيو لذاذ، كيجيو محمرين. بالصحة والراحة. الى عجبكم الفيديو ديروا لنا commentaire وكون زوين بحالكم اللي جربت الوصفة. ما تنساوناش في ال commentaire ديالكم، ما تنساوناش ب like واشتراك، وبصحه والراحة، وشكرا لكم.